يعني ما كانتش متظبطه، كان في حاجه غير طبيعيه في خلل من البدايه كان واضح، مع انه اتلعبت، مع انه الماتش الناس كلها اللي شايفينهم دول في الكاميرا انه بعد الماتش انا بكلمك بما يرضي الله. بعد الماتش الناس نزلوا الملعب عايزين يحتفلوا بالمكسب بس دول مش شكل الناس كانوا نازلين يحتفلوا كده. اوكي بس هو يعني دول نازلين رايحين المدرجات، يعني هدفهم واضح. في مجموعه يعني في مجموعه كانت شالت حسام في الملعب، وفي مجموعه جرت على المدرجات دي. بص اقول لحضرتك على حاجه، احنا في غلط، في غلط، في حدث غلط حصل عندنا، في حدث حصل عندنا، في جريمه وقعت عندنا، في جريمه وقعت عندنا في الملعب، في احداث مش مظبوطه، في احداث مش مظبوطه. بس اللي ساعد على كده ايه؟ مش هنقول الامن، اللي ساعد على كده الحاجات اللي قبل كده، الانفلات اللي قبل كده اللي موجود في البلاد، اللي حصل قبل كده في حاجات كتيره جدا. النهارده لما حضرتك بصي كل اللي بيجروا دولت نزلوا، في مجموعه نزلت على الجهاز الفني بتاع المصري، ومجموعه نزلت مع اللعيبه، ومجموعه جرت على المدرجات. في مؤامره كبيره، واحنا قلنا الكلام ده كتير جدا. بس هو للاسف يعني احنا شلنا زي ما بيقولوا شلنا الليل، او بندفع الضريبه، او بندفع الفاتوره. يمكن من فضلك يا طارق برضه اتفضل يا كابتن. من فضلك يا طارق، حته انه الماتش خلص بالطريقه اللي الناس شافتها اوكي، احنا ما يعني بورسعيد كلها حزينه طبعا يا استاذ كريمه، كل بورسعيد انا بنقل لك مشاعر بورسعيد، الناس في بورسعيد اللي هي بلدي اللي انا لسه جاي من عندهم النهارده، اللي انا عايش في وسطهم، الناس زعلانه جدا وحزينه. وبعدين احنا النهارده حصل الموقف ده، احنا مش طرف بورسعيد ولا جمهور النادي ولا جمهور النادي المصري، مش طرف. اذا كان في طرف حضرتك بتقولي اوكي في اوردر، في نظام متظبط، الكلام ده كله في حاليا. برضو بقول انه في قصاص، وفي نائب عام، وفي نيابات، وفي محكمه، يعني الموضوع هياخد اخد شق. ايه الضرر اللي وقع على بورسعيد في وجهه نظرك كابتن مصطفى؟ انت شايف ان بورسعيد بتدفع ثمن غالي قوي يعني؟ نفسيا الناس حزينه من التقييم. طب معلش، ما هو الضرر النفسي ده كلنا عندنا ضرر نفسي. أنا ايه الضرر الملموس اللي في بورسعيد؟ يعني انا اكل عيش الناس يا استاذه كريمه، الناس اتاثرت جدا. انت عارفه بورسعيد فريزون، منطقه حره بتعمل ويلكم لكل الدنيا. اذا كانش في منطقه تجاريه بالمقام الاول، منطقه تجاريه بحته، فيها محلات وفيها مطاعم وفيها بورسعيد عايشه على الكلام ده. بورسعيد اتاثرت في الناحيه العمليه، اتاثرت في الناحيه الماديه. اللي عايز احكي لك بالامانه كمان اكتر واكتر، اتاثرت من التقييم اللي حصل على ارضها. الناس مش مصدقه بورسعيد ان هي حصل لها كده. انت عارفه حضرتك بورسعيد، على مسمع كل الدنيا في مصر، بورسعيد بلد باسله، بورسعيد بلد مش عشان انا من بورسعيد غنيه على ان احنا ندافع مش بورسعيد انا يعني مش عشان انا من بورسعيد، ده بورسعيد احنا شعب واحد يعني. اكيد طبعا بورسعيد حضرت حروب 56، بورسعيد بتدافع عن مصر من بدري قوي، ولكن اللي حصل ده خارج عن اراده الناس. انا نفسي بس اقول للناس ان اللي حصل ده خارج عن اراده الناس في بورسعيد. هناخد القصاص بيشتغل، احنا موافقين تماما ان القصاص يشتغل، وموافقين الناس تاخد اللي غلط يتحاسب واللي غلط يتعاقب. احنا مع الكلام ده، ومع احنا بورسعيد قبل اولاد الشهداء. بس يا كابتن مع احترام حضرتك برضه، في حاجه اسمها عدل. اوكي، انا في حاجه اسمها وزاره العدل. هي ليه اسمها وزاره العدل؟ عشان يكون في عدل، في وزير عدل اسمه وزير عدل، يبقى في عدل. يعني يكون القصاص عن طريق الوزاره، عن طريق العدل، عن طريق العدل وقانون العدل. تمام. النهارده يبقى في عدل، النهارده المتهم بريء حتى تثبت ادانته. بمعنى ايه؟ النهارده في حدث وقع في بورسعيد، احنا معترفين. بورسعيد كانت مسرح للجريمه، معترفين. النهارده لما تيجي النهارده القضيه حصلت، وفي ماده 217 في القانون بتقول طالما اللي حصل ده في بورسعيد، وقانون الجنايات بيقول كده، اللي حصل والجريمه حصلت في بورسعيد، يبقى العقاب في محكمه بورسعيد. ما تجيش تعمل لي العقاب في محكمه القاهره، ولا تعمل لي العقاب في اسكندريه، ولا تعمل لي العقاب هنا. خلينا تبع القانون. دي من القضايا اللي اثروها اهل بورسعيد اكتر من مره، حتى في النيل الاخبار طلبوا مننا ان احنا نجيب المحاكمه ان تكون المحاكمه هو تم الاستقرار على ان تكون المحاكمه هنا في القاهره. على اي اساس؟ ما انا عايز اسال حضرتك، هم اهل بورسعيد رافضين ده. غير اهل بورسعيد، انا كراجل فير محايد، لا ليا في المصري ولا ليا في الاهلي ولا ليا في بورسعيد ولا ليا في الزمالك ولا في الكلام ده كله، يبقى فير، يبقى في حاجه اسمها اعتبارات التامين. يمكن بص حضرتك، احنا النهارده كابتن في بلد اسمها بلد قانون، ما احناش في بلد غابه. النهارده ما يجيش مجموعه من الارتس او من قيادات الارتس تقعد مع وزير العدل
ويحصل كلام ويحصل حاجات، وبعدين نفاجئ بعد ما كانت في اسماعيليه تيجي على اكاديميه الشرطه. على اي اساس يا وزير يا عدل اخذت هذا القرار؟ لاعتبارات التامين، الاكاديميه طيب. مساحتها اكبر، مين هيامن اهالي المتهمين؟ النهارده اهالي المتهمين هيجوا عن طريق الدائري. مين هيامن اهالي المتهمين؟ مين هيامن اصلا المتهمين اللي رايحين في عربيات للقوات قوات الامن المركزي؟ مين هيامنهم هم داخل؟ اذا كنا احنا شفنا المحاكمه على طريق سفر، على طريق سفر، شفنا محاكمه الرئيس المخلوع، وشفنا انصاره، وشفنا الانصار التانيين، وحصل اشتباكات وحصل الضرب. مين هيحمي دول ومين هيحمي دول؟ خلاص انا بس انا يعني رايي ملوش قيمه، بس انا لا احنا عايزين نوضح هي المساله مش مساله راي بصراحه، هي مساله ان احنا بنوضح حقائق والقائمين على الامر يعني قرار في حاجه زي كده. احنا بننقل زاويه وجهه نظرهم طبعا يعني. ما احنا لازم نقول لرئيس الوزراء الاستاذ كمال الجنزوري يا ريت تبص للقضيه دي بعين العدل. بعين العدل بمعنى ايه؟ انت نقلتها في القاهره اكاديميه الشرطه، امن بقى اهالي المتهمين، امن المتهمين ذات نفسهم. وده طبعا مش هيرضى، لان النهارده انا قبل ما اجي لحضرتك هنا الدنيا مقلوبه في بورسعيد، الناس عاملين اعتصام وقاعدين بخيم وقاعدين، ودول اولادهم متهمين. بس متهمين ايه؟ متهمين ان المتهم بريء هتثبت ادانته. النهارده طالما انت في نيابه وفي قضاء، واحنا بنقول القضاء بتاعنا قضاء عادل وما بنشككش في القضاء. الفيديو ده وقت المباراه. ده الفيديو كان عرضه كابتن خالد الغندور الاعلامي الكبير طبعا. الفيديو ده شوفي هم واقفين ازاي حضرتك. انا عايز بس اوريكي شوفي هم واقفين العساكر واقفين ازاي. الامن اهو، العساكر هي الامن المركزي. شوفي حضرتك واقفين ازاي، هم واقفين اهو تمام اهو. هم موجودين وكتار اهو. تمام، واقفين ومأمنين المدرج الشرقي بتاعت لعيبه النادي الاهلي، بتاعت جماهيره كابتن احمد، بتاعت الجماهير. شوفوا واقفين ازاي حضرتك، شوفوا الوقت هم هيفكوا ازاي. يعني شوفوا الوقت، يعني دي في الدقيقه تقريبا 96 او 94. شوفوا حضرتك الوقت ده هتفوجئ الوقت تلاقي جمهور بتاع النادي الاهلي نزل كسر البوابات وجرى في ارض الملعب. جمهور من الاهلي، من الاهلي. هيبان لك دلوقتي اهو. شوف الشماريخ اهي، اهي الشماريخ اهي. شوفي اهو نزل اهو جمهور اهو من جماهير النادي الاهلي بالشماريخ اهي، جرت ناحيه ايه؟ العساكر. خدوا بالك بقى من العساكر دي هتعمل ايه؟ يعني خدوا بالك العساكر دلوقتي هنا هتعمل ايه؟ هتفك ازاي عشان ترجع تجري ترجع. بص كذا واحد اهو من جماهير النادي الاهلي اهو. وده متصور منين؟ ده متصور من مدرج النادي الاهلي. دي كاميرا مراقبه دي ولا من دي كاميرا دي كاميرا من مدرج النادي، جماهير النادي الاهلي. واخد بال حضرتك؟ شوف بقى حضرتك الجماهير، شوف العساكر فتحت ازاي. العساكر جرت اهي عشان تطلعهم فوق عشان ما يحصلش ازمه. خدوا بالك هيحصل ايه دلوقتي. بص يا كابتن الملعب شغال اهو، المباراه شغاله اهي. تمام، المباراه شغاله. الوقت الحكم على طول فهيم عمر هينهي المباراه بعد الجون الثالث من عبد الله سيسي لما يجيبه. هينهي المباراه اهو. اول ما ينهي المباراه هتشوفوا الجمهور كله هينزل هنا. النهارده مفيش حد مأمن الجماهير، خلاص اشتبك الحبل بالنابل كده، مفيش اي مشكله. يعني شوف واخد بقى حضرتك كل الكلام ده، كل ده. طب اهو ادي حتى الشماريخ هل الموضوع ده تم صدفه كده ولا ده مدبر ان حد من الاهلي ينزل فمن درجات الاهلي ينزل؟ الله اعلم هو من الاهلي ولا لا. انا بس كنت عايز اقول لحضرتك برضه نرجع تاني عشان احنا مش وجه اختصاص لا انا ولا كابتن طارق ولا حضرتك بصراحه. احنا برضه بنحاول بس نتعرف على معلومات اكتر ونوضح. ولكن حضرتك بنتكلم انه برضه انا مصر على ان القرار عند النيابه، القرار عند المحكمه،